Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, al-Mufid en mathématiques de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui nous avons la page 59, on va résoudre les problèmes ouverts. On va commencer par l'exercice 31. Soit A et B, 2 points tels que AB est égal 4 cm. Donc هنا غادي نرسمو جوج ديال النقط A et B de telle sorte que AB est égal à 4 cm. Donc نحاولوا نديروهم في الوسط، ربما نحتاجوا des espaces. Donc غناخدو دونك هنايا غادي ناخدو الورقة في الوسط، ثم غادي نحددو لو بوان مثلا لو بوان A، وغادي نحددو 5 سنتيمتر ابارتيغ او بيان 4 سنتيمتر ابارتيغ ديال لو بوان A. دونك هذه هي، دونك هنا عندنا لو بوان B وهذا لو بوان A et on trace le segment AB. دونك نشوفو شنو قالوا لينا من بعد. on trace deux cercles de 5 سنتيمتر de rayon، يعني غادي نرسمو جوج دوائر اللي الشعاع نتاعهم 5 سنتيمتر، l'un de centre A et l'autre de centre B. ils se coupent en M et N. دونك غادي ناخدو الفيركال وغادي نحددو بالمسطرة 5 سنتيمتر لو غايون، وغادي نرسمو جوج ديال لي سيركل الشعاع نتاعهم 5 سنتيمتر. دونك ابارتيغ ديال A et ابارتيغ ديال B. دونك هنايا غناخدو كوم سا. دونك هذا لو بروميي سيركل. دونك هنا اكسكيزي موا. دونك بلوس لو سيركل كيكون كبير بلوس ما كنحكموش عليه مزيان. دونك هذا لو بروميي سيركل، عندنا واحد لو بتي تيرور تمايا. دونك غادي نرسمو لو دوزيام سيركل. دونك هادو هما جوج ديال لي سيركل كي سوكوب. عندنا هنا لو بوان ام وعندنا هنا لو بوان ان. دونك لا كيسيون سيفونت، مونطري كو لا دروات ام ان اي لا ميدياتريس دو اب. دونك خصنا نبينو بان ام ان اي لا ميدياتريس دو اب. دونك هادشي ديجا شفناه، بيان سور سي اون ميدياتريس. بوركوا اون فا فوار بوركوا. دونك خصنا نبينو بان ام ان سي اون ميدياتريس. دونك هنا الا خدينا ورسمنا هاد، دونك رسمنا هاد لي سيغمون هادو. دونك هاد لو سيغمون ايت ايغال هاد لو سيغمون. علاش؟ لان سو سون دي رايون. عندنا هاد جوج ديال لي سيركل عندهم لي رايون بحال هنايا شحال عندنا 5 سنتيمتر وهنا عندنا 5 سنتيمتر. عاوتاني لا ميم شوز بالنسبه ل ان اي بي ان. دونك هنايا كذلك عندنا هادو ils sont égaux 5 cm حيت ce sont des rayons ديال les deux cercles qui sont égaux. دونك هادو كاملين ils sont égaux. دونك دابا كومون ديمونطري، كيفاش غادي نبرهنو دابا؟ شنو خصنا نقولو؟ غادي نستعملو l'équidistance. Donc qu'est-ce qu'on va dire? Qu'est-ce qu'on a? On a donc la question, la démonstration. Donc on a M, le point M est équidistant. Le point M est équidistant des extrémités. يعني متساوي الأطراف، متساوي عن أطراف القطع. est équidistant des extrémités du segment AB. Du segment AB. علاش؟ لأن بيان سور هادو سو سون دي رايون كيما بينا في الشكل. عندنا أيضا on a N
est équidistant des extrémités du segment AB. إذا بما أن M est équidistant ديال les extrémités ou N est équidistant ديال les extrémités, donc qu'est-ce qu'on va dire sur Mn? Donc Mn est la médiatrice de AB. Et la médiatrice du segment AB. Donc هذه راه خاصية du segment AB. Donc غادي نمشيو la question suivante. Et que la droite AB est la médiatrice de MN. عاوتاني خصنا نبينو بأن MN AB la médiatrice ديال MN. La même chose. عندنا هادو ce sont des rayons. هادو يعني أن B إذا نفس البرهانة. عندنا B est équidistant ديال MN وعندنا A est équidistant ديال MN. علاش؟ لأن هادو بربعة sont égaux حيت ce sont des rayons ديال les deux cercles. وبالتالي AB كذلك c'est une médiatrice. Donc on va donc montrer de la même manière. Donc qu'est-ce qu'on va dire? On a A est équidistant des extrémités du segment MN. Thomas on a B est équidistant des extrémités du segment MN. Donc, qu'est-ce qu'on va dire? Donc, AB, la droite, est médiatrice et la médiatrice du segment MN. Donc, on passe à l'exercice suivant. Donc, on passe à l'exercice 32, soit A et B, 2 points, où sont situés tous les points qui sont plus près de B et de A. إذا فين كيتواجدوا النقط الأقرب؟ إذا كانوا عندنا 2 points A et B، c'est-à-dire عندنا un segment. إذا فين كيتواجدوا les points الأقرب إلى A؟ يعني شنو السؤال هنا؟ كيما هما قراب ل B يكونوا قرابين ل A. إذا هنا بيان سور إذا خدينا ان سيغمون أ بي، إلا خدينا هاد لو بوان مثلا، هاد لو بوان قريب لبي ولكن بعيد على أ. عندنا مثلا إلا خدينا واحد لو بوان هنا قريب ل أ ولكن بعيد على بي، ولكن شكون هما لي بوان اللي غادي يكونوا قرابين لبي و أ؟ بيان سور هما لي بوان ديال لا ميدياتريس. دونك هما اللي كيشكلوا لينا دونك لا ميدياتريس. دونك لا ميدياتريس هي دونك هذا هو الهدف، هو نعرفوا بأن مثلا إلا خدينا هاد لو بوان il est plus proche que A comme il est proche que B. ولكن إلا بعدنا شوية ما غاديش، وأقرب بوان هو المنتصف. إذا في هاد لي بوان هادو ديال الميدياتريس أقرب نقطة هي لو ميليو دو أ بي إلا بغينا، وهادو الأقرب بطبيعة الحال على حساب حنا غادي كنبعدو وهما كيبعدو أكثر، ولكن هما الأقرب بالنسبة لي بوان أ و بي سي لي بوان ديال لا دروات médiatrice. Donc on passe à l'exercice 33. Donc le plus grand côté d'un triangle mesure 9 cm. إذا عندنا الضلع الأكبر نتاع واحد المثلث هو 9 سنتيمتر. Les autres sont mesurés par des nombres entiers en centimètres. إذا الضلعين الآخرين حتى هما خصنا نقيسوهم، ولكن ce sont des entiers يعني ما غاديش يكونوا على شكل عدد عشري. دابا quelles peuvent être les longueurs de ces côtés؟ إذا هنايا شكون هما، شنو يقدروا يكونوا هاد لي كوتي هاد؟
إذا هنا غادي نحطو شروط. الشرط الأول مثلا إلا خدينا مثلا لو بلو غران هو بي سي كيساوي 9 سنتيمتر، غير مثال. إذا بالنسبة لأ بي وبالنسبة لأ سي خصهم من الشروط هو أنهم يكونوا انفيريور أ 9. علاش انفيريور أ 9؟ لأن هذا لو بلو غران. إذا أ بي و أ سي خصهم يكونوا صغر من 9 سنتيمتر. إذا إلا كانوا صغر من 9 سنتيمتر، هذا الشرط الأول، لأن بيسك هذا هو لو بلو غران. الشرط الثاني هو لينيغاليتي، سميتها لينيغاليتي تريونغولار، سيتادير أن أ بي بلس أ سي إي سوبيريور أ بي سي. يعني إلا جمعنا أ بي مع أ سي ما خصناش ندوزو 9 سنتيمتر، سيتادير أ بي بلس أ سي سوبيريور أ 9. إذن هادي أ بي بلس أ سي سوبيريور أ 9، وهادي غادي نجمعوهم عاوتاني. إلا درنا هنايا بلس غادي نلقاو أ بي بلس أ سي انفيريور أ 18 سنتيمتر. ومن خلال هادو بجوج، هنايا أ بي بلس أ سي، إذا من خلال هادو بجوج غادي نلقاو المجال اللي غادي نتحركو فيه، سيتادير أن أ بي بلس أ سي خصهم يكونوا سوبيريور أ 9 و انفيريور أ 18 سنتيمتر. إذا المجموع نتاعهم جوج ديال الأضلاع الآخرين خصهم ما يدوزوش، ما يكونوا كبر من 9، وخصهم عاوتاني يكونوا صغر من 18. إلا ديباساو المجموع 18 خرجنا على الإطار المثلث، وإلا دازو كانوا صغر من 9 ما غاديش يبقى، غادي يولي واحد فيهم ماشي ضلع كبير. دونك وبالتالي هذه هي دونك لا، هذه هي اللي ما خصهمش يديباسيو بجوجهم 18. هذه هي اللي إلا نقصوا على 9 بجوج بيهم ما غاديش يكون عندنا مثلث، غادي يكونوا لي بوين نو الينيي، غادي يكونوا الينيي. دونك هنايا دابا هنا كيبقى هذا هو الشرط، هذا هو الشرط. دابا نشوفوا لا كيسيون الاخرى، كومبيان ياتيل دو تريونغل بوسيبل. دابا هذا السؤال هو بزاف. يعني هنايا مثلا شنو غادي نجيو نقول؟ أ بي بلس أ سي نقدروا نقولوا المجموع نتاعهم شحال؟ يقدر يكون المجموع نتاعهم 10. ها البوسيبيليتي الأولى. لا بوسيبيليتي الثانية المجموع ديالهم 11 12 13 14 15 16 17. دونك المجموع نتاعهم، إذا هادو هما لي بوسيبيليتي اللي كاينين. يعني ولكن عاوتاني في هاد لا بوسيبيليتي ديال المجموع نتاعهم 10 عاوتاني كيخرجوا لينا احتمالات. إلا عطينا لهذا مثلا 4 هذا يكون فيه 6 سنتيمتر، إلا عطينا لهذا 5 هذا يكون فيه 5. دونك هنا il y a plusieurs possibilités. إذا هنا غادي نقولوا il y a plusieurs possibilités. ولكن بالنسبة للمجموع كاين عندنا 2 4 6 8 ديال لي بوسيبيليتي بالنسبة للمجموع، المجموع نتاعو. ولكن بالنسبة إلا بغينا كل بوسيبيليتي غنخرجو منها دوطر بوسيبيليتي، وبالتالي غيولي عندنا احتمالات واردة بزاف. دونك هاد لي بوسيبيليتي، ولكن دائما كنحضروا بأن أ بي صغر من 9 في الاحتمالات، و أ سي كذلك صغر من 9. مثلا إلا جينا مثلا هنا 16 وبغينا ناخدو أ بي، منقدروش ناخدو مثلا 1 6 الآخر 10، لأن 1 مخصناش ندوزو 9 وما خصناش ناخدو حتى 9، هنا خصنا ناخدو 8 لتحت. دونك دائما هاد الشروط خصها تكون حاضرة. إذا هذا هو بالنسبة لحنا درسنا الاحتمالات. دونك اون باس à l'exercice 34. Donc vous avez trouvé un morceau du bord d'une assiette cassée, plus petit que la moitié de l'assiette. Comment, avec ce fragment, pouvez-vous retrouver le diamètre de cette assiette? إذن هذه واحد التبصيلات هرسات، ولقيتي واحد المورسو كبير مازال ما مهرسش. إذا انطلاقا من داك المورسو هذاك واش ما نقدروش نلقاو مثلا لو ديامتر. دونك هنا
باش نلقاو لو ديامتر خصنا نلقاو لو رايون، وباش نلقاو لو رايون خصنا نلقاو لو سونتر، وباش نلقاو لو سونتر خصنا نستعملو لا ميدياتريس. دونك شنو كيفاش غادي نديرو؟ غناخدو دو بوين، مثلا هادو جوج لي بوين، وناخدو هنا دو زوتر بوين، وهنا غادي نحسبو لا ميدياتريس هنايا. دونك انا غير غادي نعطي المثال. دونك غادي نجيو هنايا مثلا غادي ناخدو هذا ستان سيغمون، وغادي نحددو لا ميدياتريس نتاعو، ثم هاد لو سيغمون هذا الاخر وغادي نديرو لا ميدياتريس نتاعو. دونك هادي هي لا ميدياتريس، و اون فوا نرسمو لا ميدياتريس بدقه غنلقاو لو سونتر وغادي نلقاو لو رايون. دونك دابا غادي نجيب المسطره وغادي نقيس لو رايون تاعي. دونك هنا جاني سنتيمتر مثال. دونك يعني ان لو رايون est égal à 1 cm، c'est-à-dire que le diamètre est égal à 2 cm. وهذه يعني هنايا نورمالمون غير في هذا المثال، ولكن الا بغيتي ترسم واحد الجزء من الدائره مثلا في تفتار كبيره وتخدم عليها وغادي تلقى. دونك هادشي ديجا شفناه في واحد لوطر اكزرسيس بريسيدون. فوالا سي لا فان ديال هاد لا بارتي. لا بروشين فوا اون فا فوار هاد لي زيكزرسيس ديال challenge dans la page 59 المفيد en mathématiques.